শেষ করতে এবার পারা قل إنما أدعو ربي ولا أشرك به أحدا بسم الله الرحمن الرحيم فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمتع أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى أيحسب الإنسان أن يترك سدى ألم يك نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى وإلا ذكر للعالمين إن شاء منكم أن يستقيم وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين إلا أن وسمت إلا أن يشاء وسمت إلا जीम का मखरज मत पढ़ा है मत का बयान जीम का मखरज बोलो जीव का मतलब जबान का बीच पुरुष के मुकाबले